يصير. زيحوا كمان شوي. اي على اليمين. لا هيك مو واضح هيك. زيحوا كمان شوي. لعندك يعني ميلو ميلو. ايوه بس اتركوا ما تحركوا. ايوه ها حلو واضح تمام هلا صار. إيه؟ ليش رفع له الكرت هذا؟ ما عمل شيء. لك تيسير هي هذا كرت اصفر ولا احمر؟ لون مو واضح ها. ايه وهذا مين هذا اللي دخل هلا؟ هي 5 ولا 15؟ لك يا تيسير قرب لي السماعة شوي على التلفزيون حتى افهم شو صاير. احمد التليفون، شو عم تحكي لك بقى؟ امي عم بنقل مسألة الكيمياء. تيسير؟ لك لا عم بحكي مع عمي. ايه حلو حلو. الله اكبر. جول جول. يا تيسير اخ لك مو سقراط الصغير اللي جابه، مو سقراط. شفت شفت اكلوها الالمان، شفت تيسير؟ لك ما خلصنا بقى، لفة بكره الفاتورة بتطلع علي ما فتح ورزع، شباب شو صار لها؟ ايه الو تيسير، تيسير حضر لي المسألة الثانية، هلا أنا بدي أقول لك بعد شوي.